السلام عليكم خوتي، toujours في اثاث ثقه. اثاث ثقة دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre حاجة من نوع الرافع. هذه ال chambre سميناها سيسيليا. سيسيليا هذه نشكر المصممين تاعها اللي خدموا لنا هذا الديكور، الله يبارك كامل مكمول. جبنا لكم كما درنا لكم تخفيضات في ال gold، درنا لكم في الباربيس. اليوم جبنا لكم هذه ال chambre ودرنا لكم prix ب 12800 برك. هذه ال chambre فيها خوتي خواتاتي فيها 2 متر 25، la hauteur تاعها فيها 2 متر 30. درنا لها 3 portes coulissantes. نبداو منها بسم الله. فيها 4 les étagères، تحسب 5 طبقات. la finition خوتي حاجة من نوع الرفيع. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها toujours côté في 60 bien propre. تعلق حوايجك costume طاير ما يتكرفش، كيما تحطو كيما يبقى على حالو. هنايا le bas درنا لها double bas. علاه درنا لها double bas؟ خاطر درنا لها 3 tiroirs coulissantes راهي تركيه، حاجة fort. نعاودو نقولو البونك تاعها. البونك تاعها خدمناه 1.60 على 1.90. درنا له les côtés و petit dossier كاع بال antitache بالميشوا. ها ليكم خاوتي. Les tables de nuit تاعها هاوليك، même ال banc تاعها درنا على حساب la garde-robe design واحد، وال antitache تاعو في grand dossier bombé. الله يبارك. Les tables de nuit ديالها هاوليك même motif. واش تشوف في la garde-robe تشوف في la coiffeuse les tables de nuit وحاجه bien finie. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها خدمناها style bureau، درنا لها 7 tiroirs. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 plus coffre maquillage. La coiffeuse تاعها فيها 2 متر 25، 1 متر 25، استغفر الله يا ربي، 1 متر 25. La finition كذا ومثليه كيما تشوف la garde-robe تشوفها في la coiffeuse les tables de nuit. خاوتي ونزيدو لكم حاجة نزيدوها لكم. هذه ال chambre درناها ب 12800 برك. زدنا لكم promotion كامل مكمول، فيها matelas D 30 sommier coffré porte-manteau تاع اللوح bois importation. زدنا لكم زوج مخايل مسند وبوف تاع الريش. وهذا ال pack اللي قلت لكم عليه يسوى 3 ملايين عندنا برك، و sommier coffré كاع bois حاجة fort. خاوتي خواتاتي تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، حنا دائما عندنا جديد. هذا الثقة راه في خدمتكم، والطلبيات تاع المشاهدين تاعنا حبوا chambre brun خدمنا لهم على حسب واش يحبوا هما. ونشكر الصناع تاع هذه ال chambre الله يبارك خرجوها فن. خاوتي ونزيدو نوريوها لكم دوك شوية على اضواء كاشفة. خاوتي ان شاء الله هذه ال chambre اللي يديها يفرح ويجي عند اثاث ثقة، واثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. قلت لكم خارج المحل وانا نقولها لكم داخل المحل. خاوتي خواتاتي بعد ما قلت لكم تشوفوها تحت اضواء كاشفة، هاي تشوفوها تحت اضواء كاشفة. هنا درنا لها ال LED، هنا في le haut تاعو كاع بال LED مخدوم بالزغرافه. نشكر الفنانين تاعنا لهم يفنونا في les chambres تاعنا الله يبارك. نزيدو نقولو la table de nuit تاعها كذا ومثليه مخدومة بال LED. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها كذا ومثليه، هكذا تشوفوها تحت اضواء كاشفة. خاوتي خواتاتي ارواحوا تفضلوا عند اثاث ثقة. اثاث ثقة اللي يدخل عندها ان شاء الله يخرج منا فرحان، وحنا راه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا في خدمتكم. السلام.